صباح نخوص إلى جهاز غيرهم يوصلات رئيل نازل اسمه كذا أكاد بالناس صباح نخوص إلى بعد عمش سوات فوتوس نسيم على الشمال عليكم دلوقتي عم بكم دلوقتي سلامتا عيرسعون كبرات بيت سبي كميل لكم دحندكم ببزل لكم غو السلام فقري كسانة رهوة ناتمنقو نزجزا حدش تزخونكم انقع بسلام مزاهم انولكو كم تلمود لايك شير سبسكرايب بمقار متوعهم اي فلين خلوكم فاتي مباركس نايلم معنتي تحستنا ويكعا عاديانا دمو بدقامي بزعبا زوم اسرات احواتي ايه مزيكم زلكو كمزي عم مأتوي زسمعكمغو بطعمي لبخا زسبرن زحزنن حجي خاب كالي جيزي بطعمي كفينا ألو إتي نايمت فردي زتفردم كلهم أبزي حاتسير جيزة عطانا رقاقو زبل ممرحي كمز ورده نسمع علنا سلازي بجاهم دمسي خوننا اناولو أو إسهر كميس كبابي أزركو أحواتي دمسخم أسمعلنا يولنا ألو سلازي أنا نسخا انتاي نقبر علنا إذا أحواتنا بزتخ علنا متن دمسنا نهزبي خنا سمع علنا مباركس كورات بيت سبي نايلو معنتي ريكد كافتم أسرات زلو أحواتنا زمز علنا ناو قبلكم يا عاوز حلفة جين كورات بيت سبي كاواتهم زمز صحفتي عم بيولكم نيرة نسادمو عاوزي عنبر ازي مطيقهم كاو عنبر حدا كاو عنبر كلتا كاو عنبر أربعة حمشتا سب حمشتا إيطابياوያን أحواتنا كم زوسدو إيام زناغورو نيروم مالتيو إمباركس كورات بيت سبي إزم أحواتنا زغابير أملاخ منغستا سماياتي وارسوم إزم نموتو إزم زلو دمو مواصئتي زغابير أملاخ يفتقرلهم إنا خليل نخيل مالتيو إمباركس كورات حواتي حجي دمو بالطعمي زحزن قسمخا زسبر بقى أنحناسي ناموصو فوتا حيزوم يمصئ لو ريوم يخيد لو تشكيروم إنا كلهم ترى بترى كتحردو يخم يولنا لو إنا بزتخالكم متن دمص خوننا يوم زولنا زلو زم حواتنا مالتيو إنا غورات بيتسب بزتخالنا متن كلنا فيديو نسرح كلنا زخالنا ينقبر كلنا ولا اتي زتصحافة ويكعا اتي ركاد زتبقبرة فيديو زتسححة شار نبل مخنياتو برقص يرد انيو او سعود عرو كوينكا دمسي كتكون اي تخيلينيخا بزتفالالي قانقوا ختزارب اي تخيلينيخا بيانس بتقرنيا كوان اشتتي انتحشة إلنا اينامبر بزخانة جين إزم حواتنا زيوم بزتخالنا متن دمسنا خنا سمع علنا مالتيو وزينا رأنا ازينا سمعنا سوق كنول اين خيلينينا مخنياتو كمتي زفلت كمتي ترئيو زلخم بالطعميك اسمخا زسبر زحزنيو حواتنا اوي اناولو كميلو عن حنا دك اسكمت انا يخيل كورات بيت سبي زم حواتنا زيومكو برقص كمانا نوعلتهم تلويتهم نولدهم كلوتو بزح علاماتات بزح رأيتات زنورم حواتنا أيوم زتصلمتهم زلو سلازي أنا حانتي فيديو ويكعا حانتي صحفتي صحفنا شرموال ويكعا زتسرح فيديو شرموال أنا أيو قد أنانيو سلازي إحواتي بزتخالكم متن إزي دمس إزي سميعكم شاركتولوو بتحتنا يحتكم سلازي نابزي ناي أسرات حواتي دمسي قبلكم يا سناي تنحيت يخونكم اسكامت الرشا أداميسكم رؤيتكم أو كومت صحافو صباح نخوص إلى جهاز غيرهم يوصلات رئيل نازل اسمه كذا أكاد بالناس صباح نخوص إلى بعد عمش سوات فوتوس نسيم على الشمال عليكم دلوقتي عم بكم دلوقتي شجرهم كيدني عليه سلام وكمان يوم نا بزوج تحجزنا أو زي لهم ذكروا كلهم حواتكم تقدم كم تخلي جديد تحجزنا ما لتيزون تحجزنا هذلنا عندهم نايلهم معنا قريب ذلك قفلن استنكروني وانا فوتوهم عزام مسيم أبي عم بركم دلو
ريوم كيدم اللو هيزي ده عين تسمعنا هم دلو عدنا عن فوتو سعزي فتنا فوتو ترايس أبينا عم بلغم دلنا أو سواء نقوم نفوتو إحنا نقوم غير دلنا نازي زمن فوتو يكعنت لمن فوتو ميدياتات تحجزنا كتحاورنا ندل بكعنا بعد أكل تعرفنا በቃ ኣሕዋትና ሓደ ብሓደ እናውፅኡ ይውድእዎም ኣለዉ። እዚ ዝሕዝን ታሪክ እዩ። ትሰምዕዎ እውን ኣለኹም ካብ ቃሎም እዞም ኣሕዋትና እዚ ብዕለት 19 ሓምለ እና ብዕለት 20 ዝግበር ዘሎ እዩ እና ክቡራት ቤተሰበይ ኣበይ ዓንበር ኣለዉ ፎቶኦም ኩሉ ነገሮም ሒዞም መፅኦም ቸገሮም ከም ዝኸዱ እዮም ሕዚ እውን ዝዛረቡ ዘለዉ እዞም ኣሕዋትና። ከም ዝፍለጥ እዚ ነገር እዚ ኣብ ዝሓለፈ እውን ከምኡ እናተገበረ ነይሩ እዩ ካብ ከሚስ ከባቢኣ ማለት እዩ እስር ቤት ዘሎ ኣሕዋትና ግን ኣብ ሚድያ ብዙሕ ነገር ኣስተዋፅኦ ዝገበሩ ኣሕዋትና ነይሮም ከምሊ ገዛ ሰሓቅ በረከት ይርዱ ብዙሓት ሰባት ዝተሳተፍሉ ነይሮም ማለት እዩ። ኣብቲ 9 ሰዓት ግን መግለፂ ምስ ወፀ በቃ ንእሽትተይ ሰላም ፈጢሮም ነይሮም ንእሽትተይቲ ነገራት እውን ተረጋጊዑ ነይሩ ማለት እዩ። ሕጂ ግን ከም እንደገዳ ከምን ብሓድሽ 5-3-2 እናበሉ ህዝብና ይውድእዎም ኣለዉ። ኣሕዋትና ኣብ ዘይኮነ ይቐር ኣለዉ ብጭካነ ይሕረድ ኣለዉ እና በጃኹም ብዝተኸኣለክን መጠን ብዝተኸኣለኩም መጠን ሕዚ እውን ድምፂ ይኹንዎም። እዞም ኣሕዋትና ኣብ ከቢድ ስግኣት ኣለዉ እና ክቡራት ቤተሰበይ ብዝሓለፈ 5 ኢትዮጵያውያን ወሲዶም ነዚ ሞት ጉዳይ ከም ዝኾኑ ይዛረቡ ኣለዉ ማለት እዩ እና ንዞም ዝሞቱ መንግስተ ሰማያት የዋርሶም ንዞም ዘለዉ ኣሕዋትና ደሞ እግዚኣብሔር ኣምላኽ ካብቲ ፀልማት ናብ ብርሃን የብሎም መዋፅእቲ ይፍጠረሎም ማለት እዩ እና ክቡራት ቤተሰበይ እዞም ኣሕዋትና እዚኦም ኣብ ፍሉይ ስግኣት ኣለዉ ማለት እዩ። ብዝተኸኣለና መጠን ነዚ ቪድዮ ሸር ላይክ ሳብስክራይብ ብምግባር ሃናፂ ርእይቶኹም ደሞ ኣይፈልየና ክብለኩም ይፈቲ። ስለ ዝነበረና ፀንሒት እዚ ይመስል ነይሩ። ብዝቕፅል ብካሊእ ትሕዝቶ እስካብ ንመፅእ ስሰናይ ንዓኹም እናበልኩ ነዚ ቪድዮ እተፈቲኹምዎ ደሞ ላይክ ሸር ሳብስክራይብ ብምግባር ናብ መሓዝትኩም ክተካፍሉ ብትሕትና ይሓትት ክቡራት ቤተሰበይ። ስለዚ ሕጂ እውን ሓደራኹም ኣሕዋትና ናይ ኩላትና እጃም እዮም። ሓወይ ሓፍተይ ወዲ ሓትኒ ወዲ ሓወበይ እዮም ናኻሊእ ኣይኮነን እዮም። ስለዚ ከምቲ ኣነ ተመሳሳሊ ዝብለኩም ኣለኹ ንዓኻትም